هلا حبيبي بباسي. طبعا هذا المقطع تعنيف الفاطرين اخوان، اي واحد فاطر بال game راح اكتله. تمام اخوان، شفت ثلاثة فاطرين بشيت عليهم، بشيت على الاول ما لحقت عليه، قمت رميت عليه. لا يا الله استغفر الله، جاب جماعة الفاطرين وجاني. شوف اخوان شو راح اسوي بيهم. ها اخوان طيحوني بس ما يخالف ارجع لهم. طبعا هنا بشيت على هذا الفاطر. شوف اخوان ما يعرف يلعب، الله شاهد، عود يسحبني وكذا. شوف طقيته براسه قبل. لا يا الله استغفر الله. طبعا هذا الفاطر الثاني قلت خلنا ابوش له. طبعا اخوان غلطوا علي بالطيارة، شلون عرفتهم فاطرين؟ غلطوا علي. طبعا شلته. تمام، اقوى لاعب close انا، close اي اخوان. طبعا ها شفت راسه طقيته، هذا فاطر. تمام، شفت راسه هذا هم طقيته. لا يا الله استغفر الله. اخوان كفيلكم الله عنفهم. شفت واحد فاطر بعيد هم قتلته. بس اخوان تقولون ال game كله فاطر، اي اخوان كله فاطر لان شبعوني غلط. تمام، طبعا هذا شوف ايش سويت بيه اخوان. شوف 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 ايش راح يقول. لك شلون هيك؟ هاي من ضربتنا وقفت حتى الفراشة مالتي. طبعا شفت اثنين فاطرين جاي يطيرون، طيحت واحد اخوان شلون ما ادري كفيلكم الله. طبعا هسه راح اطير لهذا هم كتلة اخوان. طبعا انا صايم وقوة اسولف اخوان، جماعتي طاحوا صايمين، طبعا راح افزع لهم من الكذب تدمجت اخوان. هسه راح اموت لو اعيش، كتبوا لي بالتعليقات. bye.